السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حلقة جديدة مع بداية جديدة هنعرف فيها معلومة على الماشي. تمام، معلومة النهاردة خاصة بإيه؟ يا ترى البطاطا ولا البطاطس؟ يعني لما نيجي نقارن بينهم كده في النشويات ناخد بطاطا ولا ناخد بطاطس؟ وهل طريقة الطهي ممكن تفرق في مؤشر السكري أو التحميل السكري؟ ده السؤال اللي احنا هنجاوب عليه في حلقة النهاردة، ولكن بعد الفاصل. اهلا بيكم. مكملين طبعا كلامنا في السلسلة الشيقة جدا ان احنا بنفهم فيها اكلنا اكتر وبنتعرف اكتر على معلومات كتيرة قوي تفرق معانا واحنا بنختار الاكل. ولو السلسلة انتوا انترست بيها والفكرة نفسها انتوا معجبين بيها، عايزاكم تكتبوا لي في الكومنتات رأيكم ايه وانتوا اقتراحاتكم ايه برضو واللي انتوا عايزين تسألوه، بحيث ان انا احطه من ضمن التوبكس بتاعتي ويبقى اعمل له حلقة بأمر الله. طيب هنقارن النهاردة ما بين البطاطا والبطاطس، نختار ايه؟ بطاطا ولا بطاطس؟ طيب مبدئيا زي ما انتم عارفين احنا عايزين نشوف البطاطس اصلا مؤشرها السكري قد ايه والتحميل السكري قد ايه، وكذلك البطاطا او خلينا نبدأ بالبطاطس الاول. البطاطس طبعا المؤشر السكري بتاعها كام؟ 75، يعني عدى خلاص ال70، دخل مؤشر سكري عالي. طبعا كلنا مش متفاجئين، حلو جدا. طيب التحميل السكري بتاعها 14، يعني متوسط، يعني فاضل له 6 درجات ويدخل في تحميل سكري عالي. حلو كده، تمام زي الفل. البطاطا بقى اللي هتبقى النهارده قنبله في الحلقه. البطاطا المؤشر السكري بتاعها 48، 48 يعني منخفض. حلو جدا، مؤشر سكري منخفض يعني مناسبة. استنى، طيب التحميل السكري بتاعها 11، يعني يا دوبك فوق ال10 بدرجة. حلو كده زي الفل. يعني البطاطا مناسبة، البطاطا مناسبة وحلوة جدا في الدايت، ما فيهاش اي مشاكل خالص. ولكن هي دي ايه بقى؟ ولكن اقول لك يا سيدي، تخيل انت معايا كده لو انت اخدت البطاطا الجميلة دي الطيبة الغلبانة اللي هي 48 مؤشر وفي نفس الوقت التحميل بتاعها 11، ودخلتها الفرن شويتها في الفرن، عارف ايه اللي هيحصل؟ المؤشر السكري بتاعها اللي هو 48 ده هيطلع ل 94. 94 متخيلين؟ هتتحول لمؤشر سكري عالي جدا. طب والحمل، الكمية النشويات هيحصل فيها حاجة برضو؟ هيطلع من 11 ل 42. يا خبر ابيض، ايه ده؟ يعني انا لما انا اشوي البطاطا فعلا بجد بحولها من اكله مؤشرها السكري بسيط قليل وحملها حلو جدا، احولها لوجبه قنبله نشويات بالطريقه دي. يس. وعشان كده فاكرين كنت بقول لكم الطهي هو الاساس. طب ليه اصلا؟ يعني ايه الفكره ان درجه حراره الفرن الجافه دي بتخلي السكر يتركز في البطاطا فتتحول لوجبه نشويات فعلا بمعنى كلمه قنبله نشويات. على العكس بقى لو سلقناها على البوتاجاز من فوق بالميه، فانت لو سلقتها فوق على البوتاجاز او لو سلقتيها يا ست الكل على البوتاجاز، انت هنا بتحافظي على مؤشرها السكري والتحميل السكري بتاعها ما بيرتفعش ولا بيحصل له اي حاجه. ويبقى هنا كلمة السر بتاعتنا طريقة الطهي. هي فعلا ممكن تحول أكلة ما فيهاش حاجة خالص وما ترفعش سكر الدم، تحولها الأكلة فعلا تبقى قنبلة نشويات. يا رب الحلقة تكون مفيدة، وهنكمل مع بعض كلامنا عن السلسلة اللي احنا عاملينها، وهنتكلم بقى عن الرز البني والرز الأبيض ونبدأ نقارن بينهم. ولكن الحلقة الجاية استنوني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.